السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. في هذا الفيديو غنوريكم ال commande ديالي الاولى في شهر 11، وكذلك الهدايا والهدايا ديال ال VIP، وكذلك الهدايا ديال 75 نقطة اللي كنا استفدنا منه في اول شهر. اشنو تقديت بدل الناس؟ تقديت هذا الطالك، طلباتو لي واحد السيدة بغات وحده ال rose وحده بغات هذاك الطالك ديال ال vanille. هادو زوينين كيشكروهم الناس بزاف. زائد تقديت هادو ديال Pure Skin ديال gommage، كانوا في الكتالوج غير ب 39، هادو ديال البشرة الدهنيه. وتقديت هاد جوج روايح، عنبر اليكسير و Miss Giordani، هادو كاع طالبينهم ليا الناس. عنبر جابوها في هاد الشهر، الى تقديتي 200 درهم كتبقى فقط 149 درهم، و Miss Giordani 189 درهم باش خديتها. كاينين هاد الكريمات ديال Optimals، حتى هما الى تقديتي 200 درهم ديال la commande، في la commande كيبقاو لك فقط ب 159. جابوهم واحد ال solde لي زوين، كريم ديال الليل، كريم ديال النهار. هادو خديتهم ليا انا شخصيا، بغيتهم، محتاجاهم نيت، ما عنديش، وجابوهم بثمن اللي ناقص بزاف. مهم هادو كنوصيكم عليهم، راهم ثمن ناقص، خذوهم هاد الشهر زوينين. خديت هاد الاقلام ديال Giordani مطلوبين ليا، اقلام ديال العينين تيكحلوا بهم العينين، وباش زوينين كتر ان اللي عنده الحساسية في عينيه يقدر يستعملهم، حيت فيهم يعني ما ياثروش ليه على عينيه، ما يخافش منهم. اقلام اللي زوينين وكبير، شوفوا ما شاء الله شحال كبير، يدي مده طويلة. زائد هاد ال BB crème fond de teint فيه حماية ديال SPF 10%، ويقدر ديروا هكا l'écran صغيرة هكا ب 49 درهم، زويونه. وهذا ال gommage ديال Essentiel، la gamme ديال Essentiel معروفة في تفتيح ديال لون البشره. هذا gommage ديالها خديتو ب 32 درهم، كاينه في الكتالوج 32 درهم. كريم لي زوين، يعني gommage وقناع في نفس الوقت. وهذه l'écran ديال الشمس خديتها في عروض التوصيل، كانت بثمن اللي زوين مناسب. انا كنت خديتها في شهر 10، خديت وحده ليا كانت ب 149، ودابا خديتها في عروض التوصيل. تبقى ليا النيت انا لا سالات ليا الاخرى ناخذ نستعمل هذه. هاد l'écran زوينه، كنوصيكم عليها، اللي كيبغي يستعمل شي l'écran، راه هاد l'écran ديال Oriflame راه مخيرة زوينة بزاف، كتحارب التصبغات. وحتى هاد سميتو dentifrice ديال الوليدات الصغار من نكهة الفراوله، كان في الكتالوج يمكن ل 32 درهم، خداتو من عندي واحد السيدة تقداتو. مهم هذا راه كاين بنكهه الفراوله، راه ديال الوليدات الصغار. وكذلك خديت هاد الصابونيه مين، خداتها من عندي واحد السيدة كما كتشوفوا. صابونيه مين غنية عن التعريف، كيستعملوها العيالات والرجال. العيالات كيستعملوها في تفتيح لون البشرة، والرجال كيغسلوا بها كوجههم. هي صابونيه كتفتح لون البشرة وكتخلي الوجه منعش، الناس اللي مستعملينها هكا كيوصفوها. وخديت هاد الماسك ديال الشعر ديال باباي، تقداتو من عندي واحد السيده. انا déjà مجربه ديال l'avocat، عجبني بزاف، ومجربه حتى ديال الفاخر والنعناع ديال تقشير فروه الشعر ديال القشرة، زوينين ما شاء الله عليهم. وكذلك هاد الماسكارا ديال ديوان جابوها بواحد ال solde اللي زوين، عرفتي طارت من stock، جابوها فقط ب 39 درهم. خديت وحيده دابا، ولكن خديت من بعد تاني في ال commande الثانية ان شاء الله خديت جوجات اخرين، حيت ما بقاتش في stock، صافي طاروا بها حيت ثمنها اللي ناقص. هذا في عروض الانترنت fard à paupières، لقيتو بثمن ناقص، ما عقلتش بالضبط واش 18 درهم واش 22 درهم. المهم في عروض الانترنت في 20 minutes خديت واحد. Déjà طاروا هذاك الشيء الزوين بزاف طار، بقات لقيت غير هذا وخديتو ليا نيت للدار. شوفوا اللوين ديالو هكا rose غامق شوية، اللوين اللي زوين. المهم هذه ال commande ديالي اللي خديت، هادو هما السلعة اللي تقديت الناس والحاجة اللي خديت ليا انا. كما قلت لكم خديت كريم ديال Optimals، وخديت l'écran ديال الشمس، وداك fard à paupières، وهداك الشيء اللي تبقى طالبينو ليا الناس كله غانا ديال مواليهم. ودابا غنوريكم العرض ديال VIP اشنو خديت فيه. خديت الغلاي ديال الكهربائي ديال الماء ديال الضو اللي هو هذا، خديته بثمن رمزي في ال VIP. يعني ملي كتكملوا 100 نقطة، الا كنتو اول مرة مسجلين خاصكم تكملوا 125 نقطة وتقدروا تستافدوا من ال VIP بثمن اللي رمزي. ويلا كانتو قدام، يعني ماشي قدام بزاف، يعني déjà مدوزين commande من قبل، غير 100 نقطة كافياكم وتاخذوا هاد الغلايه، تيبقى بثمن اللي ناقص مقارنة بالثمن ديالو الاصلي. وفي العروض ديال 75 نقطة اللي كانوا في اول الشهر خديت هاد الفاطي. كانوا هما بثمن اللي ناقص مقارنة بال qualité ديالهم. قفاطن اللي زوينين، راهم ثلاثه، وحده كبيرة وجوج صغار. خديت هاد القفاطن، راه كانوا الطناجر، كانوا السيكان، كانوا بزاف د الحوايج. انا خديت هاد القفاطن، عجبوني بزاف، شفتهم عند البنات صحاباتي وبغيت حتى انا نستافد منهم. كذلك استفدت من هاد الساعة هذه، استفدت منها في عروض التسجيل. كيفاش؟ هذه بالمجان، ماشي خديتها بالمجان. الشهر اللي فات، شهر 10، قالوا لينا الا سجلتوا جوج الناس ودوزوا la commande ديالهم تقدروا تستافدوا من ساعة بالمجان، او لا سجلتوا اربعة الناس غادي ودوزوا la commande ديالهم، يعني جوج الناس الاولين وجوج الناس الثانيين، هي ربعة، غادي تستافدوا من السيكان. وإلا درتو ستة الناس ودوزوا la commande ديالهم غتستافدوا من اربعة السيكان، يعني جوج كبار وجوج صغار ومكانه. انا استفدت من السيكان، انا غنوريهم لكم السيكان الصغار، حيت بحال انا سجلت ربعة السيكان الصغار واستفدت من المكانة بالمجان. يعني هادوك الناس اللي كنسجل حتى انا، حتى هما نفس الطريقه، كيسجلوا معاهم ناس اخرين وكيخدموا كاملين وكيستافدوا حتى هما من السيكان والمكانة كيف ما بغى، كيما استفدت انا. انا في الحقيقة اغلبية هادو ثلاثه، يعني ثلاثة الناس تقريبا، ثلاثة الكودات سجلتهم انا نيت، دوزت فيهم les commandes، وسجلت واحد السيدة الصديقة ديالتي حتى هي دوزات la commande ديالها. وليت بحال مسجله اربعة الناس واستفدت من السيكان بجوج، واستفدت حتى من المكانه. سيكان زوينين، ال qualité ديالهم لي زوينة وما شاء الله عليهم، والله الا عجبوني بزاف. مهم سيكان لي غزالين. هاي ال sac راه عنده الصمته ديالته طويله، راه بقات لداخل، وداك البزيطيم، والمكانة زوينه، راه هي مكانه وحده وكتلويها كتولي بحال gourmette ومكانه، والشكيل ديالها زويون وذهبيه. ال qualité ديال السكان غزاله. باش تقدري حتى تتسجلي في اوريفلام وتستافدي من بحال هاد الهدايا بثمن رمزي اولا بالمجان، تواصلي معايا في الرقم ديال الواتساب وغادي نوريك الطريقة وندخلك ال groupe اللي عندنا، واحد الاكاديمية اللي كبيرة ما شاء الله عليها. نوريك طريقه العمل، طريقه كيفاش كنربحوا الهدايا، والطريقة كيفاش يعني تكومونديو، كل شيء بالتفاصيل. ما عليك الا تواصلي معايا. وبالخصوص في اول شهر عندنا تسجيل بالمجان، ما بين 1 و15 في شهر 11 تقدري تسجلي بالمجان الا دوزتي فقط طلبية من فئة 50 نقطة وتعفاي من 37 درهم.